غزالة. السلام عليكم اخوتي، انا ما كنتم وحيد وجدتم. اليوم رانا مع المدون الجزائري احمد سقلاب، راح نديروا له لقاء خاص. احمد هذا يعني مدون معروف، رانا في احدى العواصم الاوروبيه. السلام عليكم اخي احمد. السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك خويا صالح. واش راك اخبارك احمد خويا؟ والله الحمد لله. خويا احمد، من هو احمد سقلاب؟ أحمد سقلاب مدون شاب جزائري. يعني هدرنا ضد الظلم، ضد التهميش، ضد الإقصاء، ضد الحقرة في الجزائر. اضطهدونا، ظلمونا، حقرونا. لقينا يعني الحل الأفضل هو الهجرة من هذيك البلاد. حسب الصحف احمد خويا ديريكت تهم باللي تحرض انت. كيف تحرض انت جهاز دوله؟ انت من انت يا احمد؟ تهم تحريض هذيك طبعا هذه تبنتها قناة العار، قناة النهار، فهمت؟ وتهم تحريض يعني الدولة شرعت لي بالتهم اللي داروهم للإعلام، لأنه كما تعرف أنه ما كاش عدالة في بلادنا، ما كاش جهاز قضاء، ما كان تحقيق، ما والو، ارمي في الحبس كما قالوا الناس. هذاك هو القاضي يعتمد على واش قالت قناة النهار. ايماجيني انت قاضي في محكمة يعتمد على واش قالت قناة النهار. قالت قناة النهار انت محرض، يحطك في الحبس على أنك محرض. يعني الجزائر وانا نعرفها وانت تعرفها، والشعب هذا اللي راهو يسمع فينا يعرف الجزائر كيفاش دايره. بلاد حقره، بلاد ظلم، بلاد لاصقه بسكوتش، ما كاش عارفه شغل فيها سور ولا فيها. يعني في بلاد الناس هنايا، رانا في بلاد الناس بدون وثائق، فهمت؟ ما تتلقاش الظلم، يتلقاه في بلادك اللي زاد فيها جدك السابع، فهمت؟ البلاد اللي زاد فيها جدك السابع ما تلقاش فيها الظلم، يتلقاه هنا في هذه البلاد هذه. احمد انت لا اله الا الله محمد رسول الله. اخويا احمد، انت ما عندكش عداوه مع الاخوه ما اخي شوف انايا شوف 48 ولايه. يعطيك الصحه على السؤال هذا، بارك الله فيك. شوف انايا من هذا المنبر نقول بانه ما عندي عداوه مع اي جزائري. يعني عندي عداوه مع الناس اللي تعتبر جزء من المجتمع الجزائري انه دخيل على المجتمع الجزائري. هاد الناس اللي تدعو الى الانفصال، هذو الماك هذو والناس هذو اللي يفرقوا ما بين الشعب الجزائري، هذو عندي عداوه معاهم. انا نصارحك يعني بكل صراحه، يعني الناس هذه اللي تدعو الى الانفصال وتدعو انه الجزائر امازيغيه والجزائر كذا والجزائر كذا، ودير النعارات الطائفيه والفتنه هذه، انا هذو ضدهم انا. ولكن انا مع اي جزائري شتا يكون قبيلي، شاوي، مزابي، عربي، ترقي، انا معاه خويا ونحبه في الله وكذا، ويقول لا اله الا الله محمد رسول الله، وهذه هي. ولكن اي انسان يعني يدعو الى تقسيم التراب الوطني، هذا الانفصال ورفع علم هذا الانفصال وكذا، وحلفاء الصهيونيه هذو، فرحات مهني والجماعه هذو الماك هذو، انا ضدهم يا اخي، ولا اعتبرهم جزائريين. انت مثقف احمد، درست في الجامعه، يعني وش كان املك يعني بعد الدراسه ان تصبح، يعني ماذا تصبح في المستقبل احمد؟ الله يبارك فيك خويا. انا يعني كشاب جزائري درست في الجامعه الجزائريه، درست في جامعتين، فهمت؟ وتحصلت على دبلوم كذا، ولكن في نهايه المطاف وجدت نفسي يعني مهمش، فهمت؟ الجزائر ما عندكش كتاف، ما عندكش يعني قوه يعني تبوسيك وتدعمك، ما تقدر دير والو باش تخدم. يعني باش تبني مستقبلك لازم يكون عندك كتاف صحاح. خويا احمد، راك تعبان شويه من السفر، يعني احكي لنا شويه على السفر تاعك، كيف كانت البدايه وكيف كانت فكره السفر هذا، الخروج من الجزائر؟ الفكره جات في السجن. لما كنت في السجن قررت انه اذا قدر الله جل وعلا وخرجت من السجن والدوله طلقت سراحي، ما نريحش في البلاد، لانه بعد ما شفت هذاك الظلم وشفت يعني ناس على امور تافهه في السجن، امور يعني خياليه ما تخطرش على بالك كاع. تا واحد لقى تليفون
حتى صاحب الهاتف هذاك صاحب التليفون واش قال للقاضي؟ قال له يا سياده القاضي انا هذا الانسان ما سرقليش التليفون. لا، قال له مادام لقينا عنده سرقوا لك. انت كتقول ما سرقوهوليش، بصح انت في الاول كي ديكلاريت قلت لهم ما على باليش الا تسرق لي ولا طاح لي. قالوا علاه قلت في لابوليس هكذا يتسمى هذا السيد سرقوه لك عطوه 5 سنين والسيد لقاه ما سرقوش لقاه. رسالة ما قدرش يتصل به. يعني اسمح لي نكمل لك الله يحفظك. بارك الله فيك. يعني في الجزائر راك في الجزائر راك تريسكي بحياتك اكثر من الغربه، اكثر من بلاد الناس. راك تريسكي بحياتك اكثر من بلاد الناس، بلاد ظلم والبلاد اللي ما فيهاش عداله. شوف هنا هذو بلاد الكفار، هذو اللي يقولوا عليهم بلاد الكفار، بلاد النصارى هذه، انجلترا فرنسا المانيا ايرلندا هولندا، هذو البلدان هذو على باهيين وشابين هكذا وعندهم دراهم وناس بخير عليهم وناس عايشين وكذا من العدل، كما يقول شيخ الاسلام ابن تيميه يديم الله الدوله العادله وان كانت كافره، فهمت؟ ويفني الله الدولة الظالمة وإن كانت مسلمة. هذوك الله جل وعلا معيشهم عايشين في البق وعايشين في القمل وعايشين في اسمه من ظلم، فهمت؟ من ظلم، الناس تظلم في بعضها، فهمت؟ من عساس البلدية الرئيس الجمهورية، الظلم منتشر في مال. اسمح لي على كل حال. خش عليه احمد، خش عليه، كمل رسالتك للناس اللي ظلموك يا احمد. رسالتي للناس اللي ظلموني، والله العلي العظيم انا يا مش اول واحد ولا اخر واحد تظلم، ولكن بهذه الطريقه هذه راكم تفرغوا في الجزائر من حمولتها، العقول راها تهاجر، فهمت؟ الناس ماتت في البحر على جال الظلم. اتقوا الله في انفسكم، انا هذه اللي نقولها يا اللي حاكمين هذه البلاد هذه يعني حرام تشوف يعني جزائري في مركز لجوء مع سوري ومع عراقي ومع ناس عندهم حروب في بلدانهم، ناس عندهم يقصفوا فيهم. سبحان الله، هذا الانسان هذا اللي خاطر بنفسه ويركب في البحر ويجي يعني بينه وبين البحر نص متر، يعني هذا من واش راه هارب، من واش راه. لازم تعاودوا حساباتكم، لازم تعاودوا تخموا. شوفوا الناس القوارب هذه اللي راهي تخرج من الجزائر، علاش راهي تخرج من الجزائر؟ عاود حسابك، انت مسؤول كمسؤول على هذا الشباب هذه اللي راهي تخرج، انت راك مسؤول عليهم، عاود حسابك. والله العلي العظيم نقول للمواطنين هذول اللي متفرجوا في الفيديو، الجزائر تسهل الهجره. الجزائر وكانت تحب تغلق الهجره ولا غير تغلقها واحد ما يخرج من سيدي سالم، واحد ما يخرج من تموشنت، واحد ما يخرج من وهران، وما يخرجوش، والله ما يخرجوا، باسكو عندنا جيش وعندنا مارين وعندنا شرطه بحريه وعندنا كلش. تقدر الجزائر تكوبي الهجره، بصح الجزائر متعمده راهي تفرغ في الحموله. روحوا ما عندنا ما نديروا بكم. وعلى بالك الدوله يقول لك لي زوروبيان واش يقولوا بانه الانسان راس مال كل قوه اقتصاديه. الانسان هو راس مال كل قوه اقتصاديه، ما هو لا بترول لا الذهب، التنميه البشريه. بارك الله فيك. الانسان هو راس مال الاقتصاد، اي اقتصاد يتبنى بالانسان. اوروبا هنايا فاشل، شكون اللي رافدينا المهاجرين، فهمت؟ هذو المهاجرين هذو كانت الدول تاعهم عرفت قيمتهم كانوا بناو بلادهم. شوف حسب انت شحال تلاقيت نتايا كانسان راه عندك سنوات هنايا في اوروبا، شحال تلاقيت اطباء مصاروه، اطباء جزائريين، اطباء كذا هذو بلادهم ما عطاتهمش يعني حقهم، لانه الحكومات الظالمه الطاغيه الفاجره الفاسقه الكافره، هذه الحكومات هذه لو عرفت قيمه الناس هذه اللي خرجت في البيئه، خرجت يعني خاطره بحياتها، لو عرفت قيمتهم هذه الحكومات هذه، والله العلي العظيم لو اصبحنا من اكثر الدول المتطوره في العالم. ولكن حكومات يعني تاع بني عميست، تاع عروش، تاع بيناتهم، تاع شكاره، تاع دراهم، تاع فجور، فهمت؟ يجوا هنا نشوفوا فيهم هنا في اوروبا اولادهم وكذا منا يصرفوا في الملايير على الفاسقات، ويصرفوا في الملايير في كباريات والشراب وكذا، هم اولادهم، ويشروا في الفيلات ويضمنوا في لافينير ويعمروا في لي كونت، والشعب عافسين عليه. والحديث طويل ويعني خويا احمد راني نزيد عليك سؤالين فقط. خويا احمد، رسالتك للمعارضه. رسالتي المعارضه يعني شوف، انا ما نامنش بالمعارضه في الجزائر. اولا المعارضه في الجزائر كاين معارضه الاحزاب، هذه معارضه الاحزاب اراني بنظام، فهمت؟ اراني بنظام يعني النظام يحتاجهم في الساحه، فهمت؟ يحتاجهم في الساحه باش يبني بهم بدوله ديمقراطيه، لانه ما كاش دوله ديمقراطيه ما فيهاش معارضه، ما تقدرش تقول هذه دوله، فهمت؟ هذو يحتاجهم النظام، هذا مقري وهذه ناعمه العريضه وهذو الناس هذو مجرد يعني مصلحيست، يعني تاع معارضه، عنده فيلا وعنده باصات سيسي الاخرى وعنده مش من المعارضه هذه. مش انا كنت نامن معارض واحد، فهمت؟ يعني ما نذكرش اسمه، ولكن المعارضه يعني تاع الاحزاب والمعارضه النظاميه هذه
اللي مقنتها الدوله، دايرت لها هذه ما كاينش منها. وكاينه معارضه اخرى، معارضه الماك. هذه معارضه الماك، معارضه صهيونيه، هذه حاطه يدها في يد الصهيون، فهمت؟ انا مسميهم معارضه مجموعه 102، فهمت؟ 102 هذول يدوموندو 102. هذه معارضه يعني صهيونيه، هذه دعم فيها الصهيون بطريقه بربريه، يعني كونكوا حنايا ومنا ومالين البلاد وحنا هما السكان الاصليين وانتم غرباء وكذا. هذا يعني معارضه صهيونيه لتقسيم الجزائر. هذه ما كانش، مازال ما شفتش معارضه قنعتني في الجزائر يعني. هذا رايي والله اعلم. بارك الله فيك. احمد سالني سائل يعني كيف دخلت حراق ولا بالفيزا ولا يعني الناس تسال اخويا احمد قال لك راه حراق احمد ولا كيف؟ انا دخلت على رجلي، انا مشيت اوروبا على رجلي. كيف شحال من وقت استغرق الوقت نتاعك احمد؟ استغرق شهر شهر من الجزائر لتركيا، من تركيا لليونان، ومشيت على رجلي. اخويا احمد ربي يسترك ان شاء الله. اخر كلمه الناس يشوفوا اخويا احمد. يا اخويا الشعب الجزائري ننصح الشعب الجزائري بالهجره، ما يريحوش في الجزائر. والله لمن استطاع اليه سبيل. والله العلي العظيم اسمح لي على كل حال. بالك ما توافقنيش، بالك كاش انسان اخر ما يوافقنيش. انا ننصح الشباب اهجر لاي دوله، وما تريحش في الجزائر. هذه هي اللي ننصحها له، باسكو هذيك ماهيش بلاد، هذه والله ما هي بلاد. يحطم حياته ويعيش في لينار يعيش دائما شغل مستريسي، يعيش في حلا يا خويا الحياه وحده. يا اخي راح نعيشوا حياه وحده، علاش يا خويا ما نعيش اليس في راسي انا؟ ورسالتك لخوتنا المزابيين؟ يا اخي شوف، الميزابي، القبايلي، الشاوي، يا اخي هاد الالفاظ هذه شوف انا والله العلي العظيم حتى هنا في الغربه، هنا في الغربه انت تعتبرني جزائري وانا اعتبرك جزائري. بارك الله فيك. انا سقسيتك على ولايتك، ما سقسيتكش على ولايتك، صح؟ ما يعني هذه هي، يعني احنا جزائريين وخلاص. اي جزائري يكن الاحترام للبلد والخوه الجزائري، يعني يا خويا نحترمه انايا ونحطه فوق راسي، فهمت؟ بارك الله فيك خويا احمد. نسلم على الناس اللي يعرفوك واحبابك. جزاكم الله خير يا خويا وصحابي، ومنها راني لاباس الحمد لله. ودعاء كثرونا من دعاء، الله يحفظكم، ودعونا في صلاتكم في سجودكم. المهم ربي ينصفك خويا احمد، وان شاء الله ربي يوفقك بالتوفيق. الله في روحك. ربي يحفظك. جزاك الله خير خويا، ربي يحفظك. السلام عليكم. صحه ربي